مرحبا بكم معنا. اذا كنتي موالف كتخدم بماكينه Wolsey Tab ولا اي ماكينة امريكيه، سواء Legend سواء Magic Clip، المهم اي ماكينة امريكية، وشريتي ماكينة sans fil، يعني صنع ديال الصين، حاول انك تخدم بالمشاطي ديال هاد الماكينة الامريكية. علاش؟ حيت هاد النوع ديال les tondeuses ديال الصين هما كيكونوا مزيانين في ال batterie، في السنان، في اي حاجة صراحه، غير هو بالنسبة للعبار ولا ال niveau ديال المشاطي غادي يخربقوك شويه. من الاحسن شريتي tondeuse الصنع ديال الصين، سواء مثلا VGR ولا هذا ميتشاو، من الاحسن تخدم بالمشاطي ديال ميريكان، المشاطي باش كنتي خدام بالماكينه ديالك ميريكان. علاش الاخوان؟ كما تعرفوا مثلا غناخذوا مثلا المشطه ديال هاد الماكينات اللي قلنا ديال الصين، بحال مثلا هنا عندنا رقم 3. رقم 3 الاخوان بالنسبة للماكينه كما قلنا هادو السنة ديال الوول تقريبا 3، ها هي يلا كتعطيك ال niveau ديال الجوج كما كتلاحظوا معنا. كنمشيو مثلا بحال مثلا عندنا هنا 1.5، هذه 1.5 ديال كما قلنا ديال الماكينة الصينية اللي كتكون صنع ديال الصين. 1.5 كما كتلاحظوا هي هذه ديال الميريكان كما كتلاحظوا، يعني كيكون العبار ماشي هو هذاك. ناخذ مثلا رقم 1 ديال الماكينة ديال الصين، وناخذ رقم 1 ديال وول سوبر تاب كما قلنا في البداية. كما كتلاحظوا شوفوا الفرق، يعني العبار كيكون ماشي هو هذاك. يعني المضمون من هادشي كامل انك كنتي خديتي ماكينة الصنع ديال الصين، من الاحسن تخدم بالمشاطي ديال الميريكان باش كيبقى عندك داك العبار اللي كتخدم به النهار الاول، ما كيخربقك ما والو. يعني بتخدم dégradé بلا ما تبقى تخربق دوك المشاطي ديال هاد اللي كيجيو مع هاد الماكن ديال الصين. حاول تخدم بالمشاطي ديال الوول الامريكية كما كتلاحظوا. ومعلومه، اي مشطه دابا السنان دابا اللي ولاو في الصنع ديال الصين، الماكينة ديال الصين، الماكينات ديال الصين كيخدموا المشاطي. بحال مثلا دابا هادي وول ديال امريكا، ميريكان، كاين وول سوبر تاب كما كتلاحظوها نفس العبار. ناخذوا رقم 2 ديال الماكينة ديال المشطه ديال الصين تقريبا كما قلنا. 1.5 ديال المشاطئ ديال وول الامريكية كما قلنا كيخدموا بحال بحال، يعني السنان تقريبا في الصنع كيكونوا niveau واحد. يعني نصيحة، من الاحسن تخدم بالمشاطي اللي كيكونوا ديال الماكينة ديالك الاولى اللي هي وول، باش العبار ما تخربقش فيها خويا وتكون الامور مزيانه وكتربح الوقت بزاف. بالنسبة للمشاطي ديال هاد الماكينة كيكون ديال الصين، صراحة في البداية غيخربقوك، يعني خصك واحد المدة باش الا كتقطع تعرف العبار ديالهم. اللهم تخدم كما قلنا بالمشاطي ديال الماكينة اللي عندك اللي كتكون امريكية ديال وول. هذا ما كاين الاخوان في هذا الفيديو، شكرا على المتابعة.